مقابلتنا اليوم مع معماري جريء بالتصميم، تصاميمه غير تقليدية أبداً وكسرت القواعد المتعارف عليها. راح نتعرف على المعماري جاسم السداح ونسلط الضوء على بداياته وبعض مشاريعه المميزة. هاي جاسم، شلونك؟ هلا والله بخير، الله يسلمك. بالسيزون الأول إيه؟ سويت تغطية أنا شخصياً حق واحدة من أحلى التصاميم اللي أحسها أنت مصممها، اللي هي دار حمد. بس قبل ما نتكلم عن دار حمد ودي نتعرف أكثر عن المعماري جاسم السداح. شنو بدايات المعماري جاسم؟ أولاً شاكر لك أن يعني حطيتي عن دار حمد، لأن هذا أنا بعتبره يعني من أعز المشاريع لي، لأن أول شيء كنت أبي أطلع يعني واجهة الكويت بطريقة معينة. يعني جداً شاكر لك على هذا الشيء. بالعكس يعني ما كان له داعي نفكر، أول مشاريع اللي طلعت على بالنا. الله يسلمك. أول شيء أنا بديت يعني من صغرتي، أنا يعني دائماً كنت أحب أرسم، فمن صغرتي كنت كله أرسم بيوت يعني لسبب ما ماني عارف ليش. فيعني كنت أبي أصير معماري، بس of course عقب ما خلصت من الثانوية وتخرجت قدمت على جامعة الكويت. كانوا توهم فاتحين كلية العمارة اللي هو سنة 98 أنا قدمت. فدرست أنا 3 سنين بجامعة الكويت في مدارس أحسن كنت أقرأ عنها في الخارج. فقدمت سنة 2001 على جامعات أمريكية، عدة جامعات أمريكية، وقدمت على جامعة واحدة في بريطانيا. أفكرس هذه الجامعة اللي أنا قدمت عليها هي الوحيدة اللي كان بإمكاني أروح لها في سنة 2001-2002، لأني صار سبتمبر 11. فالوالد يعني قال لي يعني ما عندك أي إمكانية أنك تروح هناك. فلحسن الحظ رحت هناك وسووا لي انترفيو اللي في بريطانيا. اللي في بريطانيا. أوكي. اللي هي جامعة الاركيتكتشرال اسوسيشن، اللي هو اتحاد المعماريين. جامعة صار لها حوالي تاريخ يمكن 150 سنة، وتعتبر من أقوى الجامعات المعمارية بالعالم. وخريجينها اوف كورس زاها حديد ورام كولهاس، ريتشارد روجرز، يعني من المعماريين الكبار في العالم. فقدمت هناك وقالوا لي إنه يعني يفضل أن أنت تبتدي من سنة أولى، لأن اللي حسيناه أن اللي أنت درسته يعني ما يطابق نفس طريقة أفكارنا للتعليم المعماري اللي هو عندنا. أنا قلت لهم ما عندي أي إشكالية. فبديت من سنة أولى هناك اللي هو من سنة 2002، وتخرجت سنة 2008. 2008 كمان أفكارس كانت النكسة الاقتصادية. كان ودي أني أشتغل في بريطانيا أو في أوروبا. كانت صعبة جداً أن الواحد ينقبل بمكان، وكان في كثير من أصحابي اللي هم الأجانب اللي كانوا موجودين في بريطانيا أو في لندن بوقتها انطردوا من شغلهم وطلعوا من شغلهم، في مكاتب سكرت. فكرت أني يلا خلني أشتغل، أشوف وين أشتغل. وهم كمان للأسف الشديد قدمت على أكثر من مكان هنا بالكويت في مكتب من دون ما أطري أسامي. قالوا إن ما نقبل الكويتيين لأن الكويتيين ما يشتغلون. هذا رقم 1. رقم 2، قدمت على جامعة الكويت، وجامعة الكويت هم رفضوا شهادتي، قالوا شهادتك إنجليزية مو أمريكية. فيعني صار فيني مثل إحباط كبداية، بس بعدين قلت لا، يعني المفروض الواحد ما ينحبط بالحياة. بالعكس يعني الماركت عندنا هنا بالكويت ما كان في مكاتب كثيرة، ما كان في مصممين كثار. فسنة 2010 حوالي شهر 9 قررت إني خلني أفتح لي مكتب. والحمد لله الحين من 2010 للحين يعني صار لي الحين 7 سنين من بدينا. الحمد لله. أوكي، دخلنا في موضوع باب نمنم ومكتبك. أي. شلون لما يتبلشت باب نمنم، شنو عدد الموظفين وشلون كبرت شوي لحد المقاس اللي أنت ما شاء الله فيه الحين؟ يعني شنو تعينت أول، على أي أساس عينت الموظف الثاني والثالث؟ وأعتقد بعد أن أنت عندك شريك مهندس طارق. مهندس طارق هاشم. مهندس طارق هاشم. نبي نتكلم بعد عن الشراكة وصعوبات الشراكة. دائما يقولون بالشراكة فيها صعوبة. أكيد. أنا أول ما بديت ما كنت لوحدي، كان عندي شريك معاي، وللأسف الشديد يعني من بعد فترة صار في خلاف، كل من راح طريقه. وما بعد ذلك of course اللي هو التيم بيلدينج، أو أن أنشأ لي فريق عمل. هذا شيء جدا صعب، لأن لازم يصير في انسجام كامل، يعني كأن إحنا عائلة مزقرة نشتغل مع بعض. بس هذا جدا صعب، لأن أي شخص جديد يدخل يا ينسجم
يا ما ينسجم. أنا بنهاية اليوم يعني رحم الله امرئ عرف قدر نفسه. أنا more on the creative side، يعني أنا أكثر شيء اللي هو التصاميم الإبداعية اللي يسمونها. فما عندي التشكيل الكامل اللي هو للإدارة مع الإدارة، لأنه لازم الواحد يوزع عمره، والواحد ما يقدر يعني يوزع عمره بوايد أشياء، خاصة أن الواحد يبي يكبر. فإذا الواحد يبي يكبر لازم الواحد يحط كل مجال له حقه. صح. يعني بالعمل كنت قاعد أدور على أحد إنه يقدر يساعدني. أفكرت لازم أنا كان شيء أساسي إنه يكون معماري وعنده خبرة إدارية. 3 سنين يعني الحين داخل الشراكة، الحمد لله يعني مشينا حلو. على مسار جيد، وشكلنا بالعكس فريق جيد الحين الحمد لله. بس في صعوبة يعني هو في تشكيل الفريق اللي أنت تقدرين تثقين فيه 100%، وغير كذي لازم يكون في شريك كمان إنه يقدر يساعد في طموح المكتب، إنه شلون يقدر يوصل له. بنهاية اليوم يصير يعني إن الأفكار ما تنسجم في هذا، بس إنه لازم يصير في احترام ما بين الأشخاص، ونشتغل إنه وين نبي نوصل. يعني هذا هو وايد. اوكي، الحين تكلمنا عن الشراكه وتكلمنا عن الجزء الاداري، خلينا نتكلم عن الجزء الكرياتيف. انا دخلت الويب سايت مالك وشفت مشاريعك، ما شاء الله في تنوع كبير بانواع المشاريع. لما كان نتكلم سكني، تجاري، انستيتوت، معاهد. صح. لما تيجي تختار مشاريعك على اي اساس تختارها؟ بلس انت كمعماري جاسم شو تفضل تروح سكني، تجاري، او دخلت بالمدارس والمعاهد؟ والله أنا عندي أكون صريح معاك، التجاري في فترة زمنية يعني أصغر، مو مثلا التصميم السكني يعتبر مفتوح. عندك التجاري في إبداع أكثر، لأن في ميزانية تعتبر يعني زينة، وغير الميزانية زينة فيها الأفكار صاحب المشروع ما يتدخل فيها كثير. السكني للأسف الشديد تصير فيها حدودية أكثر للتصميم، ويصير فيها تشالنج أكثر. في بعض الحالات اللي هم يجون يقولون والله جاسم أو يعني يا بابنا إحنا نثق فيكم تماماً، سووا لنا التصميم اللي أنتم تبونه. بس هذه حالات جداً نادرة. رغم أن أنت تفضل المشاريع التجارية، لكن واحد من أول مشاريعك السكنية أبدعت فيها. الله يسلمك. كلمني عن هالمشروع. إحنا بدينا بالتصميم، كان يبون الروح الشرقي بالبيت. فالشرقي من ناحية اللي هي فكرة المشربية، يعني كان التركيز كبير على فكرة المشربية. بس إن أول ما سويت التصميم وخلصته، قبل لا يبتدون يحفرون حسيت إنه كان يعني خلاص صارت هالفكرة جدا تقليدية مكررة يعني بطريقة كثيرة. فقلت خلني بس أغير مكان المشربية. فحسيت أن إذا إحنا كنا نبي نغطي الواجهات هذه أو هاي الشبابيك هذه الكبيرة، especially إنهم عندهم الأسقف ملوتهم الداخلية تعتبر وايد عالية، فالشبابيك تعتبر عالية. فقلت إن خلنا ناخذ فكرة المشربية لو كانت مثل خيوط، وهالخيوط كأنها تجمدت وهي قاعدة ترف بالهواء. فهذه كانت الفكرة الأساسية. فأنت لو تلاحظون الصور الخارجية، المشربيات اللي هي محطوطة تبتدي يعني على هاي الخيوط الأفقية والرأسية، تمشي بعدين تبتدي تطلع وتدخل، ويصير فيها فراغات قصيرة صغيرة كأنها مقصوصة. فهذه كانت الفكرة، إنه خلينا نطور فكرة المشربية بطريقة حديثة. من الداخل التصميم مال البيت أو مخططات البيت تعتبر مربعات فيها زوايا 90%. فهذه المربعات حسيتها شوية جامدة، فقلت مكان وين الدري راح يكون. حبيت إني أشكل الدري يكون كأنه منحوت من هذا المكان. حلو. فمن دور السرداب للأرضي، الدري يعتبر غير أو التشكيل ماله يعتبر غير عن الأرضي للأول، وهم من الأول للثاني. كل واحد يعتبر التشكيل ماله الدوران ماله يعتبر غير عن اللي فوق. نطلع من السكني ونروح حق الموقع اللي زرناه اللي هو مسجد السداح. نعم. كلمنا عن المسجد وأفكاره. مسجد السداح كان ثاني مشروع أشتغل عليه بالكويت.
لما نيت على المشروع كان اوريدي من بني اسود، بس التصميم لما شفته حسيته كان تصميم جدا تقليدي لكل المساجد اللي هي تنبني هنا بالكويت. فانا حسيت انه لا، خلني اتدخل بالمشروع وابسطه الى يعني اسس معينه. الاساس الاولاني كان عندي المهم اني اول شيء احدث الواجهه الخارجيه. فخذيت من العصر المملوكي اللي هو من مصر، اللي هم كان المساجد اللي قبل يسوونها اللي هو الحجر الاحمر والحجر الاصفر. صح. الحجر الاصفر والاحمر اللي هو يكون مخطط. فهذا الاتجاه يعتبر انا كنت هم لو كان قديم انا اعتبره كانه حديث. يعني في له يعني بامكانه ان الواحد يقتبسه بطريقه حديثه. بدال الحجر الأحمر حطيت حجر الرمادي، والحجر البيجي خليته مثل ما هو، حطيته على الواجهة الخارجية، وشكلت الأماكن اللي هي مثل المداخل مع الحجر الرمادي. بعدين حبيت أوحد كل الأشياء اللي داخل أو برا. فعندنا نقشة واحدة تكون متكررة سواء بالخشب أو بالجبس أو برا أو داخل. النقشة تعتبر نقشة دمشقية قديمة اللي هي 6 دوائر متكررة، حطيتها على القبة والمنارة. والمنارة إذا تلاحظينها تعتبر هم من الروح المغربية، بس النقوشات اللي أنا حطيتها كلها في قياسات مختلفة. بس نفس النقشة بالإضافة حق الإضاءة، بالإضافة إلى الإضاءة وكلها. فيعني تعتبر النقشة الوحيدة المستخدمة داخل المسجد بدل ما تكون أكثر من نقشة. صح. هم من الخط العربي اللي استخدمته داخل يعتبر اللي هو الخط الكوفي المربع. هذا يعتبر من الخطوط العربية القديمة، بس تعتبر جدا حديثة أنا أعتبرها. بعدين لما تدخلين داخل الآيتين اللي هم عند المحراب، اللي هم عندنا 6 دوائر اللي هم فيهم نحاس، اللي هم مثلا هو الله، ما شاء الله، لا إله إلا الله، الحمد لله. يعني كل هذه فيها يعني تشكير وتحميد بالله. بعد ما خذانا المعماري جاسم بجولة تفصيلية لتصميم مسجد السداح، خلونا نسمع فكرته خلف تصميم مطعم دار حمد. أول ما بديت بالمشروع كان في سنة 2011 شهر 3 أتذكرها عدل. وكان يعني أول ما بدينا بالمشروع كان في بيت من بيوت الحمد انبنى على ما أظن بالستينات، وكان له من الطابع اللبناني القديم. بس للأسف الشديد يعني خلال الفترة مالته من الستينات إلى 2011 يعني يعتبر يعني استهلك بطريقة كثيرة. الفكرة كانت بالبداية أن نرمم البيت، ناخذ الطابع ماله ونسويه كأنه بيت قديم صار مطعم. بس بعدين لما سوينا اللي هو التست كورينج، اللي هم ياخذون من الكونكريت اماكن معينه يشوفون شنو متانه المبنى، فلاحظوا ان للاسف الشديد ان البيت اذا ترمم يعني كم شخص بيعيش فيه؟ 20 شخص، 5 اشخاص، 10 اشخاص، هذا بامكانه يستحمله. بس اذا مطعم عندك 200 شخص مثلا بالمطعم، 300 شخص، لا هذا راح يكون يعني خطر على المبنى. يعني صار في قرار ان خلينا نهدم المبنى. ففكرنا ان شلون نقدر نقلب هذه الفكرة الى شيء له علاقة بتاريخ الكويت. فحبيت اني ابتدي بفكرة ان ليش ما نسوي صندوق مبيت من برا. وفكرة الصندوق المبيت انه من داخل الصندوق المبيت دائما اللي هو يحطون فيه تجهيز العروس، ما تجهيز العروس، فلوس، ذهب، اللي هو دائما يعطونها حق مهر العروس. فحبيت انه خلينا نتكلم أو خلينا نحط حقبات معينة من تاريخ الكويت الذهبي اللي هو عندك الخمسينات والستينات والسبعينات. فحبيت إن أنا يكون في تركيز على هذه العصور الجميلة يعني مثل ما يقولون. فمن الخارج إذا تلاحظين كسوة المبنى كلها سوداء مع الحديد كأنه وشاح مرة ثانية على المبنى، بس من الطابق الأول مو الطابق الأرضي، وحطينا عليه المسامير الذهبية فصار شكله كأنه صندوق المبيت. الشبابيك خذينا الشبابيك الكويتية بس سويناهم مثل شاترز تتحرك.
الباب الرئيسي اوف كورس سويناه اللي هو الباب الكبير، باب بخوخة، وحطينا عليه المسامير بس هم بطريقة حديثة اللي هي بس الخطوط الأفقية. فتلاحظون يعني في يعني مزج بسيط جدا ما بين التاريخ القديم للمباني الكويتية أو التصاميم الكويتية القديمة إلى طريقة حديثة. بعدين من الداخل عاد صار مثل ما يقولون حوار ما بين الخمسينات والستينات والسبعينات، من الأثاث، من الأقمشة اللي استخدمت، من الألوان اللي استخدمت من الداخل. بس حبيت إنه يكون في تركيز على أشياء معينة. مثلا على سبيل المثال عندك كرمك الله بالحمامات استخدمنا جذع النخل حق المغاسل مثلا. عندك الكاشي القديم اللي كان كله دائما بالحواشي الكويتية القديمة بالخمسينات، صح، حطيناه كله من الداخل. طابوق الكونكريت الملون هم كان في البيوت القديمة اللي هو حوالي على ما أظن من الستينات استخدمت، حطيناها بأماكن معينة. الأثاث هم اللي إحنا حاطينه في روح من الخمسينات والستينات، بس الأقمشة من السبعينات والثمانينات. مزج حلو. فمزج حلو ما بين تاريخ الكويت. وعندكم رخام أصلي. صح. من البيت القديم كان في أشياء معينة احتفظنا فيها. كان الرخام القديم اللي موجود في الدور الأول الأذكرة كان في أحمر وأسود، وفي أسود وأبيض بأشكال نجمات. فاستخدمناه في صالة التلول وصالة الهامة اللي هم موجودين فوق البرايفت دايننج، حطيناهم بالأرضيات. هم من الدرابزين القديم استخدمناه في الفضيات القديمة اللي كانت من صاحب البيت، استخدمناها حطيناها بالرواشن اللي صممناها بس بطريقة حديثة كمان. فحطينا وايد أشياء تعتبر من الكويت القديم، بس اللي يعرفها راح يلاحظها، بس اللي ما يعرف راح يشوفها كأنه تصميم حديث. صح. أي. اوكي، الحين وبرجع لبداياتك. لما جيت تخرجت وجيت بتقدم بسبب الازمه الاقتصاديه ما قدرت انك تحصل الوظيفه اللي انت كنت حاببها او اني ابي اخذها. كثير من اللي قابلناهم معماريين مصممين قالوا ان اضافت لهم لما اشتغلوا في شركات خارجيه. لكن اليوم انا اشوف وين المعماري جاسم السداح واصل، اقول نجح بعد هذه السنين كلها من غير ما يكون عنده خبرة داخل كيان أو مؤسسة معمارية منفصلة. هل تعتقد كان من ضروري أنك تكون جزء من فريق عمل مفصول، أو كانت من مصلحتك أن ما حد وظفك ما حد شغلك وأخذت التجربة بروحك؟ صح. هل صار في تجارب وفشلت عشان توصل اللي ما أنت عليه الحين؟ وأكيد الحين كلنا قاعد نتعلم. صح. أنا بقول كلمة دائما كانت تقول لي إياها ناظرة مدرستنا الأستاذة رودا محمود، تقول لي I will always be the never ending student. هاي بالإنجليزي كانت تقولها لي. أنا دائما سأكون طالبة للأبد. دائما أنا أعيش على هذا الشيء، لأن أحس أن الواحد مهما لو اكتسب خبرة أو اكتسب معلومات دائما راح يكون متعلم. أفكرس إذا حاب أنه يتعلم. يعني أنا أنصح بهالشيء أكيد حق أي خريج معماري، أنه أول ما يتخرج يروح ويكتسب خبرة، لأن الخبرة هي اللي تشكل الشخص. وخاصة أن إحنا لما نتخرج من مدرسة معمارية الواحد يكون مو عارف شنو اللي هو يبي. وأنا لحد يومك أكون يعني لو تقولي لي شو اللي أنت مثلا حابة في مجال التصميم، أقول لك مو عارف شنو بالضبط. أحب أصمم كل شيء. يعني سويت تيشرتات مع المفردات الكويتية القديمة، سويت أثاث، سويت يعني هم لوحات فنية كنت أسوي. فأحس إن مجال الواحد إنه هو يكون متخصص شيء جيد أكيد لا شك، بس إنه أحس إن إذا كانت عندك الإمكانية العقلية والمالية إنه تبتدي لك بشغل أو شركة، بالعكس go ahead. رغم الإحباط قدر المعماري جاسم السداح إنه يثبت نفسه، وشفنا إن بداياته ومشواره بالعمل ما كانوا سهلين أبداً.